السلام عليكم، عاملين ايه؟ انا شيماء واهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده بقى هنعمل تعليقه للكوتشي، تعليقه للحذاء كده يعني زي سلسله كده، مثلا زي سلسله الموبايل او زي ميداليه او حاجه كده. تبقى شكلها حلو كده للكوتشي كده، نظبط الكوتشي بتاعنا وسهله بقى، مش تاخد مننا اي وقت خالص ان شاء الله. اول حاجه بقى الحاجات اللي هستخدمها ليها، هستخدم خرز التفسير اهو اللي زي ده، اي الوان طبعا عندكم. وهستخدم شكل السمايل ده اهو، ده هو شكل كده كنت وريتهولكم في فيديو المشتريات قبل كده. وهستخدم بقى حلقات اهي زي دي وقفال اهو، وبقى الستوبر الصغنون ده اهو، وكمان الكفر او الحافظة بتاعه الستوبر اهي دي. واخر حاجة بقى معانا خيط السنارة ده اهو، اللي هو الشفاف ده مش بيمط يعني، ده مش استك، تمام. دي اخر حاجة بقى معانا اهو هنستخدمها. طيب هنعمل ازاي وهنقيس المقاس على الكوتشي ازاي؟ احط بس ورقة كده قبل ما اجيب الكوتشي. هو نضيف يعني، هو داخل الغسالة صراحة يعني، قبل ما يطلع معانا هنا يعني صراحة يعني، بس هو مرهق شوية يعني، بس اعملوا نفسكم مش واخدين بالكم. انا مش هشتري كوتشيهات بيضة تاني خلاص يعني، حرمت صراحة. فالكوتشي اهو بيتوسخ بسرعة جدا، دي اسوأ حاجة معاه. بيبقى شكله جميل قوي بس بصراحة بيتوسخ بسرعة، ودي حاجة بتعصبني. ده خيط السنارة اهو، بصوا هفتحه يعني هشده كده، وهروح قايساه على الكوتشي من ورا كده بالشكل ده. بصوا ادي الكوتشي اهو، فهروح حطاه كده اهو وراه كده، تمام. ونبتدي نشد كده عشان بس عشان بيفلت، عشان بس نشوف يعني المقاس. اهم حاجة طولوه شوية عشان بس لما نيجي نقفل يبقى معانا مساحة، واحنا بنقفل ما يبقاش صغير قوي هيضايقنا، مش هنعرف نقفله كويس والدنيا هتبوظ مننا في الاخر. يعني بصوا كده طوله حلو اهو، هو جايب من ورا اهو عندنا اهو، يا رب بس يكون باين. بصوا اهو شايفينه على ايدي كده اهو، بصوا جايب من هنا اهو ورا معانا، والحته اللي قدام اهي برضو تكون طويله شويه، عشان بس زي ما قلت لكم لما نيجي نقفل يبقى كويس معانا. هي الجزئيه دي على الكوتشي بتاعي هي خدت طولها حوالي من 40 سنتي او 45 سنتي بالكتير قوي. ايه اللي حصل؟ ماشي معلش، اصل الخيط طول معايا، تمام. يعني دي كان طولها من 40 ل45، ممكن تكون ازيد ممكن تكون اقل، عادي خالص. انا قلت لكم اهم حاجه، بس انا كده هقصه يعني، كده خلاص سويت هقص بقى. اقول لكم برضو طولها اهم حاجه بس يكون طويل، عشان يبقى عندنا مساحه واحنا بنقفل، لان ما ينفعش بقى اما نيجي نقفل نلاقي الدنيا زنقت معانا. فبصوا كده اهو، اهي يعني طلعت اهي، بصوا 45 اهي، شايفين؟ اقل من 45 بحاجه بسيطه، وهيزيد منها كتير على فكره. بس زي ما قلت لكم دي اهم نقطه. هنشيل بقى الكوتشي دلوقتي مش عاوزينه، عشان نبدا الشغل بتاعنا بعد ما قصينا خلاص. اول حاجه هجيب الكفر بتاع الستوبر ده وهدخله اهو، هندخله عادي خالص في الخيط اهو، شايفين كده؟ دخلناه عادي خالص اهو. بعدين بقى نروح نجيب الستوبر الصغنون بتاعنا اهو، تعالى يا بابا اهو، وهنروح مدخلينه، وهنقفل عليه بقى كويس علشان يمسك على الخيط كويس وما يتحركش من الخيط زي ما احنا متعودين اهو. ندوس عليه كويس جدا جدا عشان يقفش كده كويس على الخيط. عايزه اقول لكم حاجه بقى يعني، متنسوش بقى كده الاشتراك الحلو بتاعكم بقى وكده، علشان صراحه يعني اليوتيوب بيقول لي ان 3/4 اللي بيتفرجوا عليا، 3/4 اللي بيتابعوني مش مشتركين في القناة يعني. طب ده يرضيكوا يعني؟ طب يعني هو المحتوى وحش؟ طيب يعني لو وحش مش عاجبكم قولولي يعني. بس هو بصراحة والله انتوا ما تعرفوش يعني، الاشتراك والتشجيع بتاعكم، الاشتراك واللايك والشير والحاجات دي كلها فعلا بتكون حافز كبير جدا لينا، لأي حد بيقدم محتوى ان هو يقدر يكمل ويستمر يعني. دي اكتر حاجة بتخلينا نعرف نكمل. فيعني اشتركوا كده وظبطوا لنا الدنيا بقى. بصوا بقى يعني انا خلاص دوست عليه اهو زي ما قلت لكم. بتاكد بس يعني، بحاول اتاكد كده واشد
اشوفه اتظبط ولا حاجه ولا لسه بيتحرك. خلاص كده اهو اتظبط حلو اهو. هنروح بقى ايه قصين الطرف الزياده اللي عندنا ده اهو، وابتدي بقى ايه اطلع الكفر بتاع الستوبر. بصوا نطلعه بقى كده اهو، شايفين اهو. بصوا ادخله كده جواه، واروح بقى ايه قافله عليه الاول بايدي اهو زي ما انتم شايفين اهو. بعدين بقى اروح ايه قافله عليه كده من عند الجزء اللي في النص ده، وخلاص كده احنا قفل. طيب نبتدي بقى نحط الخرز بتاعنا عادي خالص. هجيب انا بقى ايه الترتيب كده الدرجات. هجيب الاول خرزه خضراء باللون الغامق، وبعدين واحده اخضر فاتح اهي، وبعدين واحده صفراء، وبعدين واحده بيضه اهو. شايفين كده الشكل. نروح بقى ايه منزلينها اهو لحد تحت زي ما انتم شايفين اهو. نروح برضو نفس الترتيب تاني. طبعا بقى الالوان دي باختيار كل واحد. انا حبيت الالوان دي مع بعض، حسيتها كده اموره كده وكتكوته اهو. ادي الصفراء وادي البيضه بنفس الترتيب في كل مره. بص كده بقى انا خلصت اول جزء معانا اهو. بنعرف بقى ازاي ان احنا خلصنا اول جزء. بنجيب الكوتشي بتاعنا وايه ونقيس كده عليه الجزء الاولاني. يعني بصوا نحطه كده اهو ونشوف. خلاص لقيناه كده لحد هنا تمام كده. نروح ايه خلاص نبتدي نوقف بقى ونبتدي نكمل بقية الشغل بتاعنا. هجيب بعد كده بقى دلوقتي خرزة باللون الذهبي، وبعدين هروح جايبة شكل الوردة اهو، وبعدين اروح جايبة واحدة كمان باللون الذهبي. تمام كده زي الفل اهو. بصوا شكلها اموره خالص. نبتدي بقى ندخل بقية الخرز بتاعنا بنفس الطريقة. بصوا بقى كده خلاص احنا ايه خلصناها. شايفين؟ نعرف بقى منين ان هي تمام. بنبتدي بقى ايه نقيس الطرفين كده مع بعض. خلاص اول ما بقت تمام نروح بقى جايبين كفر تاني من بتاع الستوبر اهو، ندخله. وبعدين الستوبر اهو الصغنون اهو. هبتدي بقى ازق كده لحد تحت وانزله برضو هو كمان. هخلي الكفر بالعرض زي ما قلت لكم قبل كده، واروح بقى ماسكه كده ونجيب ايه نقفل عليه كده الاول بالراحه، وبعدين نزقه. طبعا بنسيب يعني فراغ بسيط ما بينه وما بين الخرز، ما نقفش قوي عليه وعلى الخرز عشان ما يبقاش ضايق قوي، لان لو ضايق قوي هتبقى قفشه كده وممكن تتقطع بعد كده. كمان بتبقى رخمه بصراحه، يعني حتى لو ما اتقطعتش تبقى رخمه وهي ماسكه. احنا عايزينها تبقى مرتاحه. هنزله اهو بعد ما مسك شويه اهو. نروح ايه قافلين عليه شويه كمان. خلاص هو بصوا كده مسك اهو بقى تمام وحلو. هنروح بقى ايه قصين الطرف الزياده ده بتاع الخيط اهو. ونروح بقى ايه قافلين عليه كده برضو اهو. ونروح بقى قافلين بالبنسة بتاعتنا على الحتة اللي في النص دي. طيب هنروح بقى عاملين ايه دلوقتي. بصوا حتة زادت من الخيط اهي، قلت لكم هتبقى طويلة شوية، شايفينها؟ بصوا اهي بس حلوة يعني. المهم ان احنا عرفنا نقفل. طيب هنجيب بقى دلوقتي الحلقات اهي والقفلين بتوعنا اهو، ونبتدي بقى ايه نركبها في التعليقة بتاعتنا في السلسلة بتاعتنا اهي. نقفل عليها بقى كويس اهو. شايفين كده زي الفل اهي. نجيب برضو الحلقة التانية كده بقى اهو. خلصنا السلسلة بتاعتنا. تعالوا بقى نشوفها على الكوتشي. احنا لازم نشوفها مع بعض على الكوتشي بتاعنا طبعا.
احنا مش هنعملها كده وما نشوفهاش. يلا نشوفها. يلا نركب بقى. بصوا بقى، يعني احنا هنحطها كده في الحته اللي هي دي، مش في الرباط اللي هو اللي احنا بنربطه ده، لا، في الحته دي عشان بس تبقى ماسكه وما تقعدش بقى كل شويه تتفك مننا، فاهمين؟ نفتح القفل كده اهو، اهي دخلت اهي، شايفين؟ نروح لفينه بقى كده ونروح ايه برضو حاطينه من هنا كمان اهو. بصوا كده الشكل، يا سلام على الجمال والقمر، شايفين؟ بصوا بصوا، حلو قوي. بصوا كده من هنا باينه اهي، شايفينها؟ حلوه جدا، واهو شكلها اموره سهله، ما خدتش مننا اي وقت خالص. في حاجه انا نسيت اقول لكم عليها. لما تيجوا تاخدوا المقاس، يعني لما حد يطلبه منكم عشان تعملوه، هو التصميم ده هيطلب منكم كتير يعني، لان هو جديد وكده، فهيطلب كتير ان شاء الله منكم. فابقوا قيسوا يعني، خلوا صاحبة الكوتشي اللي هي هتطلبوا منكم تقيسه لكم هي، خلوها بقى ايه يعني، تاخد لكم مقاس الكوتشي من عندها كده، بالمزوره كده، شايفين؟ علشان بس تبقوا عارفين. لكن لو الكوتشي بتاعكم انتوا كده كده هتعرفوا تعملوه عادي جدا. تمام. بصوا بقى الاتنين اهم، حاجه منتهى الجمال وسهلين خالص اهم، ومميزين جدا وحلوين، ويعني صراحه انا حبيتهم قوي لما عملتهم، وحبيت الوانهم جدا. ما تنسوش بقى اللايك والشير والحاجات الحلوه بتاعتكم دي، وسلام لحد ما اشوفكم في فيديو جديد.